في المستقبل القريب قامت حرب كبيرة دمرت العالم كله. دلوقتي الأرض بقت خرابة بعد نهاية العالم، وبقت معروفة باسم الأراضي المفقودة، وكل اللي فاضل من البشر عايشين في مدينة واحدة بس. المدينة دي بيحكمها الحاكم الأعلى، والكنيسة هي المسؤولة عن النظام. في يوم من الأيام في ست اسمها جراي كانوا هيعلقوها عشان متهمة إنها ساحرة، والمنفذة اللي بتطبق القانون كانت بتستخدمها كمثال لأي حد يفكر يعارض الكنيسة. بعد ما المنفذة مشيت، جراي استخدمت السحر بتاعها وخلت عسكري يتخيل إن هو اللي متعلق، فالعسكري ضرب النار على الحبل علشان ينقذ نفسه وفك جراي من غير ما يقصد. بعد كده افتكر إنه شايفها جنبها ففتح النار، بس للأسف قتل جندي تاني بالغلط. لما المنفذة عرفت باللي حصل قتلت العسكري المسحور وخدت باقي الجنود عشان يدوروا على جراي. وهي بتفتش، جراي كانت مستخبية في الضلمة وابتدت تقتلهم واحد ورا التاني لحد ما فضلت منفذة لوحدها. جراي قدرت تحاصرها وتهددها بسكينة، فالمنفذة قالت لها اعمليها، لكن جراي بدل ما تقتلها بسرعة علقتها زي ما كانوا هيعملوا فيها. وهي ماشية الناس اتفرقت من قدامها وقالوا عليها الساحرة اللي ما بتتعلقش. في نفس الوقت بويس كان تايه لوحده على حصانه، ولما وصل لنفق حس انه هيتنصب عليه. قال لها بصوت عالي، فطلع له شويه رجاله. واحد فيهم حاول يسرق مسدسه، بس المفاجاه ان كان في تعبان براسين متعلق بالمسدس وقتل الراجل فورا. بعدها بويس دم ايديه وخلى المسدسات تطلع وقتل العصابه كلها قبل ما حد يلمسه، وقبل ما يمشي اخذ التعبان بتاعه معاه. نرجع لجراي. راحت برج مهجور واستخبت فيه وسابت فلوس لست عمياء اللي عرفت انها جراي بسبب طيبتها. بعدين زارتهم الملكة ومعاها جريس قائد المراقبة. الملكة كانت عاوزة تشتري قدرة التحول لذئب ودفعت بجواهر ضخمة. جراي عمرها ما بترفض طلب لحد، فوافقت وقالت انها هتجيب صياد يقتل واحد متحول وياخد قدرته، والميعاد ليلة القمر الكامل يعني بعد 6 ايام. وهي بتجهز سكاكينها عشان تمشي، جريس طلب منها امنية كمان، انه عاوزها تفشل في المهمة بتاعة الملكة. اقسم انه مخلص ليها، بس بيقول ان القوة دي هتدمرها. جراي ما صدقتهوش وافتكرته غيران، بس برضه خدت الساعة بتاعته كأجر. بعد كده استخدمت تعويذة عشان تشوف الأراضي المفقودة، وشافت مجموعة رجالة بيحاولوا يحاربوا ذئب ضخم، بس اتقتلوا في ثواني. في الوقت ده الحاكم الأعلى كان على السرير وطلب مساعدة الملكة لأنه عملها على نفسه تاني. الملكة نادت على الخدام بتوعه وهي بتشتمه، واضح انها زهقت منه. بعدها بشوية كانت بتبوس بويس ويظهر انهم على علاقة، ولما بويس حاول يهرب من القصر الحراس وقفوه، فرش عليهم كحول على شعلة نار وولع في واحد والتاني رماه على السلم برجله. بعد كده في بار، جراي راحت لبويس وطلبت منه يبقى الصياد بتاعها لانه معروف انه فاهم الاراضي المفقودة، بس هو عايز يلعب قمار، فدخلت معاه لعبة وكسبته بسهولة من اول مرة. هو لسه مش متأكد انه عاوز يوافق علشان اغلب الناس بتموت في الاراضي دي، فجراي قالت له ان هي لو بطئته او عطلته يقدر يسيبها ويمشي. بعد كده بويس بيحكي لجراي عن ذئب عملاق عايش في مكان اسمه نهر الجمجمة. جراي بتفهم ان الاسم ده هو نفس اللي شافته في رؤيتها، وبتوعده انها هتديله الساعة اللي اخدتها من جريس لو وصلها للمكان ده. في اللحظة دي مجموعة جنود بيقتحموا البار، وواحد منهم بيضرب نار من فوق، بس بويس بيرمي التعبان عليه بسرعة فبيقتله على طول. الجثة بتقع والتعبان بينط على دراع جندي تاني، فزميله بيقطع دراعه عشان يتخلص من التعبان، والتعبان بيهرب. بعدها المنفذة بتيجي المعركة وبتقتل التعبان بسكينتها، ولما بتلف بتكتشف ان جراي وبويس اختفوا خلاص. في الكنيسة البطريرك بيفكر الناس ان السحرة والمشعوذين لازم يتعاقبوا. الناس بتمثل انها بتصلي، لكن في السر بيمرروا ورقة فيها كلام عن حركة تمرد. بعد القداس بيتكشف ان البطريرك عارف عن الورقة وبيلاحظ ان جراي بقت رمز للثورة. المنفذة بتجيب الست العامية وبتدوس على ايدها لحد ما تعترف ان جريس والملكة زاروا جراي. البطريرك بيأمر المنفذة تدور على جراي وتخليها تعترف انها كانت بتتلاعب بالقادة قبل ما يعلقوها. في الأراضي المفقودة جراي وبويس بيخيموا بالليل. بويس بيحاول يلاقي تعبان جديد بس مش لاقي واحد يعجبه. جراي بتحاول تنام، وفجأة بويس بيقرب منها ومعاه سكينة، فبتوقفه بسكينتها، بس المفاجأة انه كان جاي يقتل العقرب كان هيقرصها. تاني يوم بيوصلوا لمكان تجارة بيشغلوا 2 اخوات اسمهم مارا وروس، وهم أصدقاء قدام لبويس. مارا بتبوس بويس وبعدين بيدخلوهم جوه. بويس بيشرح انهم هيلاقوا المتحول خلال أسبوع، لكن جراي بتقول انها محتاجة القوة دي خلال كام يوم، فبويس بيقرر ياخد طريق مختصر خطر جدا.
وبالليل بويس ومارا بيقضوا لحظة حميمية وبيتحسروا انهم مش بيشوفوا بعض غير مرة في السنة. الصبح وهم ماشيين بويس بيحذر مارا انهم اكتر ناس ودودين في الارض المفقودة، وجراي بتلاحظ هيكل عظمي لوحش جوه قفص. في الوقت ده المنفذة وجنودها ابتدوا يفتشوا الاراضي المفقودة بالقطر. الملكة راحت تقابل البطريرك لانها زعلت انه سمح باستخدام القطر من غير ما يرجع لها، وكمان بعت كل الجنود وساب المدينة مكشوفة. البطريرك بيقول لها انه سمع اشاعات عن خيانتها، بس هي بتأكد انه كل ده كذب. بعدها البطريرك بيتصل بالمنفذة اللي على القطر وبيقول لها انها تأكد ان الملكة بتكذب ولازم يقبضوا على الساحرة بسرعة. لو قدروا يقبضوا على الملكة بتهمة الخيانة والحاكم المريض مات قريب، البطريرك يقدر يستولي على الحكم. بعد شوية العساكر بيوصلوا لمارا وروس وبيعذبوهم لحد مارا ما بتعترف ان جراي وبويس رايحين نهر الجمجمة. قبل ما يمشوا بيقتلوا الاتنين ويحرقوا مكانهم. تاني يوم جراي وبويس بيوصلوا لمكان اسمه الصدع، مدينة متدمرة كلها شقوق وانهيارات. بيدخلوا مبنى قديم فيه تلفريك، وبويس بيشوف لو السواق موجود لانه بيركب الناس مقابل فلوس. الراجل ما بيردش فبيبداوا يدوروا عليه جوه. للاسف بيكتشفوا ان السواق متعلق، وده معناه ان الجنود وصلوا قبليهم. واول ما بيحاولوا يهربوا المنفذة ورجالتها بيحاصروهم. بيقولوا لبويس انه ممكن يمشي لو سلم جراي، وبيوروه جثة مارا عشان يثبتوا انهم جادين. في اللحظة دي مارا بتفوق وبتنادي على بويس، فالمنفذة بتضرب عليها نار وبتقتلها. بويس بيغضب جدا وبيبدأ يضرب بالنار عليهم، وجراي بتتزحلق لقدام وتوقع جندي وتاخد سلاحه. هي كمان بتضرب نار، وبالتعاون هما الاتنين بيخلصوا بسرعة على كل الجنود اللي حواليهم. لكن لسوء الحظ في كتيبة كبيرة من العساكر كانوا مستخبيين في القطر، ودلوقتي طلعوا للمعركة. بويس وجراي بيكملوا المعركة وبيقتلوا أكبر عدد ممكن منهم، بس العساكر بيزيدوا بطريقة مرعبة وعددها مش ممكن يسيطر عليهم. فوق كده جراي بتخلص كل الرصاص اللي معاه. بيحاولوا يهربوا لكن القطر فيه مدفع وبيضرب عليهم. لحسن الحظ هم اتحركوا بسرعة كفاية ووقعوا من غير إصابة جامدة وجروا ناحية التلفريك. بويس ضرب على البقرة عشان يحرك العربية. العساكر لسه بيحاولوا يلحقوهم، فبويس وجراي بيواجهوهم بإيديهم عشان يبعدوهم عن العربية، ولأنها بتتحرك فوق هاوية ضخمة الجنود بيقعوا من ارتفاعات قاتلة. شوية جنود بيظهروا فوق سطح العربية وجراي بتتسلق فورا وبتقاتلهم بسكاكينها. حركتها سريعة وبتخلص على معظمهم، وفي الآخر بتنط نطة جريئة عند الحافة وبتجبر آخر جندي يمشي وراها، ولما بيقرب بتقطع إيده وبيقع. جوه العربية بويس كمان بيقاتل شوية عساكر في معركة بالإيد. المنفذة لما بتشوف جنودها بيتغلبوا بتؤمر عسكري إنه يقطع الحبال. العربية بتفضل متعلقة من ناحية واحدة، وجراي بتتعلق بالسكاكين بتاعتها عشان ما تقعش. بويس بيكسر شباك وبيوقع جندي تاني. المنفذة بعد كده بتضرب على الحبل التاني، فالعربية بتقع وتتزحلق على مبنى قبل ما تتحطم على جنب. جراي وبويس بيبدأوا يتسلقوا الصخور وبيقدروا يهربوا من العربية قبل ما تقع تماما. المنفذة بتضرب نار وبتصيب كتف بويس وهو لسه بيتسلق، لكن جراي كانت وصلت فوق وبتستخدم قوتها لتشتيت انتباه المنفذة، وده بيساعدهم ان هم يختفوا. بالليل بويس بيشيل الرصاصة من الجرح وجراي بتخيطه. بويس بيفكر في اصحابه اللي راحوا وبيحلف انه هينتقم من المنفذة. قبل ما يناموا بيقعدوا يتفرجوا على الالوان البرق في السماء. تاني يوم الملكة بتكتشف انها حامل، عارفة ان الطفل من بويس لكنها بتمثل ان الحاكم هو الاب. دلوقتي بقى عندها وريث يخلي العرش في ايدها، فبتحط مخدة على وش الحاكم وبتخنقه لحد ما يموت. في الوقت ده جراي وبويس بيوصلوا لمكان اسمه لعنة الظلال، منطقة بتتملى شياطين بالليل، لكنهم بيسمعوا صوت قطر المنفذة جاي عليهم، فبيضطروا يستخبوا في برج تبريد وبيكسروا شوية علب عشان يفرغوا بنزين على الأرض. لما بيجي الليل الأنوار بتشتغل في البرج والشيطان بيهجم عليهم. بويس بيرمي ولاعة على البنزين وبيعمل دايرة نار حواليهم. شياطين كتير بيدخلوا البرج ولين بيبدأوا يضربوا نار، بس الرصاص مش بيأثر فيهم كتير. الشياطين بيجيبوا لوح معدن ويحطوه فوق النار عشان يعملوا جسر. بويس بيمنعهم عن طريق انه يشوط برميل غاز ويضرب عليه نار، واول ما البرميل بينفجر الشيطان بينط وبيهجم على بويس، لكن جراي بتشده وبتطعن الشيطان بسكاكينها. الشيطان بيحاول يلف جسمه عشان يمسكها، فبتضطر تنط وبتبدا تقاتله بايديها، وبويس بيهجم عليه وبيغرزه في سيخ حديد، وجراي بترمي سلاحها على تانك غاز تاني، والتفجير المره دي بيكون اقوى واشد وبيشد انتباه قائد الشياطين اللي كان بيراقب من فوق البرج. القائد بينط هو واتباعه وبيهجموا على جراي وبويس، وبينادي على جراي باسمها وبيقول لها انها ما كانتش المفروض ترجع المكان ده. جراي بتستخدم سحرها وبتخليه يتراجع، وبترمي نار من ايديها وبتتحكم في دايره اللهب لحد ما تعمل اعصار ناري ضخم بيحرق كل الشياطين وهم معاهم القائد بتاعها.
بعدها بويس بيستغرب انه ما حسش بالنار، فبتقول له جراي ان النار ما كانتش حقيقيه، دي كانت مجرد وهم ضحكوا بيه على الشياطين اللي ماتوا من التاثير النفسي. بتكشف له ان في كنز كبير ومليان طاقه مستخبي في المكان ده، ومن سنين واحد استأجرها عشان تسرقه، بس المكان كان فاسد لدرجه انه حول الراجل واتباعه للشياطين اللي قابلته. تاني يوم البطريرك بيعلن ان الحاكم مات، لكن الملكه حامل والطفل هيكون الحاكم الجديد. الناس ما بيعلقوش، فجرايز بيضرب طلقه في الهواء عشان يخليهم يهتفوا للملكه. البطريرك بيسجد لها قدام الكل، لكنه في السر بيشتمها وبيؤمر المنفذه انها تسرع. الملكه في الناحيه التانيه بتلعب لعبتها وبتبوس جرايز عشان تسيطر عليه وتستغل جيشه لاهدافها. بويس وجراي بيوصلوا لحقول النار، وهناك بويس بيقول انهم هيوصلوا لمكان المعركه الاخير بكره. جراي بتحذره من ان مواجهه الشبشفتر هتكون صعبه، وبتقول له ياخد اجره ويمشي، لكنه بيرفض وبيقول لها تيجي معاه، لكنها مربوطه بلعنه بتجبرها تكمل كل مهمه. في اليوم اللي بعده وهم بيعدوا نفق بيسمعوا صوت القطر جاي، ما قدروش يسبقوه، فبيحطوا خطه ان جراي تقف على القضبان وتستنى القطر يقرب، وبعدين تبدا تجري والمنفذه تقع في الفخ وتخلي القطر يطاردها. جراي بتقوده لجزء مكسور وبتنط في اخر لحظه، وبويس بيلحقها، القطر بيقع وبينفجر وبيموت كل اللي كان فيه بما فيهم المنفذه. لما البطريرك بيعرف بيحاول يجمع حراسه وياخد العرش بالقوه، لكن جرايز بيفاجئه هو وجيشه وبيقتل البطريرك وجنوده، والملكه بتبقى الزعيمه الوحيده للمدينه. وبعدين جرايز والملكه بيحتفلوا بطريقتهم الخاصه. تاني يوم بويس وجراي بيوصلوا لنهر الجماجم، مكان كله عظام ضحايا الوحش. بيدخلوا مبنى قديم وبيلاقوا علامات ان في حد كان عايش فيه، بس مفيش اي شخص. بويس بيقول نرجع، لكن جراي مصممه تكمل. يجي الليل وجراي بتحط مخالب فضة على صوابعها وبتخرج. بويس بيحاول يمنعها، بس الوقت بيكون فات، البدر طلع وبويس بيتحول. المفاجأة بويس هو الشبشفتر. جراي بتفتكر انه وافق يوجهها عشان يجيبها للمكان ده ويقتلها. جسمه بيكبر وهدومه بتتقطع وهو بيتحول لذئب ضخم. جراي بترمي عليه الساعة وبتبدأ المعركة، لكنه أقوى منها بكتير. بتعمل خدعة وهمية على شكل طيور وبتستخبى. أول ما يهجم على الطائر الكبير الوهم بينتهي، وجراي بتغرز مخالبها فيه. بيحاول يقاوم لكنه ضعيف، ومع شوية ضربات جراي بتطرحه على الأرض. بيرفع إيده يحاول يقول حاجة، لكن جراي بتقرب توجه الضربة الأخيرة له. وبعد لحظات بويس بيفوق وكله جروح، وجراي بتسقيه ميه وبتقول له يرتاح. بينام، ولما بيصحى بيلاقي نفسه مربوط بسلاسل. جراي كانت مخبيه فضه تحت جلده وهو نايم، وده سممه. بتستعد تقتله، لكن بويس بيطلب امنيه وبيفكرها انها لازم تنفذها. امنيته انهم يفضلوا مع بعض ويصطادوا سوا عشان ما حدش فيهم يعيش وحيد. جراي بتوافق، لكنها بتقول في تمن. القمر بيطلع فجاه وبويس بيتحول تاني، وجراي بتبدا تشق صدره. تاني يوم جراي بترمي الساعة على قبر بويس وبتسيبه، شايلة جلده معاها. أول ما تدخل المدينة العبيد بيهتفوا باسمها، والحراس بيحاولوا يهدوهم، لكن مفيش فايدة. الصليب العملاق بتاع الكنيسة بيقع على إيد الثوار. جراي بتسلم الجلد لجرايز وبتقول له يديه للملكة علشان تاخد قوته. جرايز بيقول لها إنها فشلت في مهمتها، فبتقول له إنها قتلت حبيب الملكة، وبكده هو يقدر يمتلكها، وده كان طلبه الحقيقي. الملكة بتنهار لما بتكتشف إن الجلد لبويس الميت. كانت بتحلم تبقى وحش زيه وتعيش معاه، لكن جرايز بيقول لها إن بويس هو اللي افسدها. بتفهم انه خانها، فبتطعن جرايز بدبوس في رقبته وبتقتله. الثوار بيستغلوا الفرصه ويقتحموا القصر ويقتلوا الحراس اللي رصاصهم مش بيوقف الناس. ولما الشمس بتطلع جلد بويس بيتحول رماد، لكن في نفس اللحظه قبره بيبدا يتهز، وبعد فتره بويس بيرجع للحياه وبيلاقي جراي جاي يقتلها، لكنها بتقول له انها كانت عارفه من الاول انه حبيب الملكه، وان كل ده كان مخطط ليه منها عشان الثوار ينجحوا وبويس ينجو في الاخر. بويس بيحاول يضربها بالنار، لكن السلاح بيخونه، فبيهجم بسكين. جراي بتتفادى وبيبقوا واقفين وكل واحد سلاحه على رقبه التاني، فبتقول له مش ده اللي كنت بتتمناه، فيرد فعلا وده وقته، ويسيبوا كل حاجه ويمشوا سوا ناحيه اراضي الضياع. لو عجبكم الفيلم اعملوا لايك، اعملوا شير، واكيد طبعا اعملوا سبسكرايب في القناه وفعلوا زر الجرس عشان تستنونا ان شاء الله في فيديوهاتنا اللي جايه. وما تنسوش تصلوا على سيدنا النبي. يلا سلام.